أدرس في بقوة الهدى. السلام عليكم، أنا محمد أدرس في بقوة الهدى. أنا عبد الله السلام عليكم، أنا اسمي عبد الله أدرس في بقوة الهدى. أنا عداء. هيا نسب داخلة. حلو. هيا نسب داخلة. السلام عليكم، أنا اسمي عسى الدويدري أدرس في بقوة الهدى. السلام عليكم، أنا اسمي رافد أدرس في بقوة الهدى. أنا اسمي مهند أدرس في بقوة الهدى. أنا اسمي شاء أدرس في بقوة الهدى. أنا اسمي الهدى السلام عليكم، أنا اسمي أحمد في بقوة الهدى. السلام عليكم، أنا المسند العزيز. السلام عليكم، أنا اسمي زين أدرس في بقوة الهدى. نحن أبناء المستقبل والشورى التي لا تهتم بأطفالها لا مستقبل لها. نعيش بقلب واحد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن كالبنيان يشد بعضه